في هذا المقطع راح أشرح مشروع الآلة الحاسبة البسيطة اللي سويتها باستخدام مفاهيم ال OOP، وقد إيش هي فادتني في المشروع. وبعدها راح أنتقل لكيف فصلت ال UI حق المشروع هذا الآلة الحاسبة واللوجيك حق الآلة الحاسبة. وفي النهاية شرحت اللوجيك حق الآلة الحاسبة شويتين بالتفصيل، على أساس أي أحد إذا يبغى يستخدمه أو شيء أو يبغى يشوفه يكون أقل شيء فاهم إيش الوضع. طبعا هذا المشروع سويته بعد ما انهيت كورس 16. تمام، خلينا نشغل المشروع. زي ما انتم شايفين آلة حاسبة بسيطة. الواجهة كأنها مألوفة عليكم، تشبه واجهة iOS. زي ما شايفين هذا حاولت أقلد الماك، بصراحة النتيجة جيدة. استعملت عشان أسوي هذه الواجهة استعملت مكتبة كريبتون، مكتبة عبارة عن open source مجانية، ما هي زي جونا بعد 14 يوم لازم نشترك أو شيء، لا مجانية بالكامل. وصراحة ضيعت وقت كثير إلى ما أوصل لهذه النتيجة، فما أعرف، لكن نتيجة حلوة زي ما انتم شايفين. آلة حاسبة يمديني أكتب أي معادلة زي ما انتم شايفين. طبعا معادلة من رقمين وعملية، يعني مثلا 7 - 6. تمام، وهذه النتيجة أقدر أكمل عن النتيجة زي ما شايفين، أضرب في 9. وكمان مثلا إذا سويت زائد أو لازم أحذف بعدين أرجع أحط الضرب، لا على طول تقدر تغير من بينهم. وطبعا يمديني أسوي إيش بالكيبورد كمان، أسوي الكلير، أقدر أسوي كل شيء موجود هنا، أقدر أستعمل الكيبورد وأسويه. فيا بشكل عام آلة حاسبة بسيطة. غالبا أغلبكم سووا هذا الشيء، لكن الفكرة في الكود اللي كتبته. وأنا قاعد أسوي المشروع حاولت إني أستخدم قدر الإمكان مفاهيم ال OOP. وقبل ما أبدأ أشرح الكود بغيت أضيف شيء، واللي هو الأخ أحمد نزل هذه الرسالة في كورس 16. أنصحكم بمشاهدة المقطع، يعني صراحة مقطع مفيد جدا. جدا أفادني وأنا قاعد أسوي المشروع. طبق مفاهيم ال OOP، شرحها بشكل جيد. فعلى هذا الأساس أنا سويت المشروع. طبعا سويت أول شيء ديزاين، فتحت ملف سويت ديزاين، وسويت فورم فيها البيز ديزاين أو البيز UI. يعني مثلا ما أنا أبغى أسوي فورم، أبغى أسوي فورم جديد، أبغاه بهذا الشكل. المشروع بالكامل الفورمز الموجودة في المشروع بالكامل أبغاها تكون بهذا الشكل يعني. فهذا راح أخذه كأساس للفورمز الموجودة في المشروع. بعدها سويت فورم الكالكوليتر نفسه، وسويت شيء بسيط اللي هو إني أضفته، يعني سويت الفورم الكالكوليتر وخليته يكون inherit من المين فورم هذا. فخلاص فأخذ الشكل هذا بالكامل، جاء هنا على طول. حتى على السريع خلينا نسوي شيء تطبيقه، مثلا نيجي هنا نسوي كذا، ننشئ فورم جديد. تمام، خليه فورم. زي ما شايفين شكل الفورم شكل طبيعي زي أي فورم نحن نسويه. لكن لو أجي عند الكود وأشيل إنه inherit من الفورم، لا أخليه inherit من الفورم main format. دقيقة، أنا ما ضفت شو اسمه، ايش هذا using ايش عندنا calculator dot design UI. تمام، ضفنا انه ايش اسوي access على هذول الملفات. تمام، الحين نقدر نضيف الفورم هذا، نقدر نضيفه. فالكالكوليتر اللي هو main format، يعني الشيء الاساسي. حلو، هذا ايش صار؟ اوكي تمام، اعتقد بدي نحذف هذا. حلو، فكذا خلينا الفورم اللي سويناه قبل شويه inherit من الفورم المين فورم اللي نحن سويناه هنا، المين فورمات. دحين لو ارجع على هذا حيعطيني خطأ، لا ما اعطاني خطأ. حلو، على طول اخذ الشكل من المين فورمات، اخذ الشكل بالكامل، وخلاص اقدر اضيف هنا بوينت، اقدر اكمل على هذا بدون ما ارجع
اسوي اليو اي هذا من جديد هنا بالاكواد وبكل حاجه، فخلاص اخذ الشكل على طول. هذا رقم واحد. رقم اثنين، سويت جلوبال جلوبال كلاس، المفروض اخليه خارج الديزاين يو اي، لكن مشوها. وانا قاعد استعمل اغير الوان الازرار، خلاص ما صرت كل شويه اكتب الار جي بي، الارقام حق الار جي بي، لا على طول صرت اكتب هذا. حتى خليني ايش مثلا هنا كان عندي سويتش كيس كبير جدا زي ما انتم شايفين، حق الانيميتد يا هنا زي ما شايفين كتبت جلوبال، واللي هو ايش البتن اوبريشن، الكلر حقه الكلر نورمال لما يكون الكلر نورمال او الكلر بريست. بالضبط هنا لما اضغط على الزر، لما اضغط على الزر في اكثر من لون موجود، لون الضغط ولون لما يكون عادي كذا. ف يا طيب، والشيء الثالث اني اوكي انت كتبت المشروع بالاو او بي، فكتبت المشروع بشكل اسرع وافضل. في شيء اضافي الاستاذ شرحه في هذا الكورس، واللي هو اللايبريز او السمبليز وهذه الاشياء، انك كيف تكتب مكتبة وتبدأ تستعمل المكتبة هذه في مشاريعك. حلو. طيب لو نحن في هذا المشروع حق الكالكوليتر، لو نحن ندور اللوجيك حق الكالكوليتر، يعني المقصد مثلا خلينا نشغل مثلا كتبت 6-3، اوكي كتبت يساوي، طلع الناتج، يعني اللي يساوي هو ليش. خلينا نشوف اللي يساوي، خلينا نجي كذا ونضغط على اللي يساوي كذا، نشوف الكود حق اللي يساوي زي ما شايفين الكود كذا. سويت هنا الكالكوليشن واعطاني النتيجة وطبعت النتيجة. حلو، يعني هذا هو الفانكشن. الفانكشن هذا فين موجود؟ نضغط كذا زي ما شايفين ودانا عند هذا. طيب هذا الملف هل هو موجود عندنا في المشروع؟ لا ما هو موجود، هذا مكتبة خارجية. يعني هذا المشروع فقط يو اي واللوجيك حقه كتبته في مشروع ثاني، وصرت بس انادي هذا الفانكشن، انادي هذا الفانكشن من المكتبة وخلاص، وهنا اكتب النتيجة زي كذا. طيب هنا رسمت رسم ان شاء الله انه يكون مفهوم. خلينا نعتبر انه هذا مشروع الآلة الحاسبة، وهذا المشروع حق اللوجيك حق الآلة الحاسبة اللي استعملنا فيه الفانكشن هذاك. طيب دحين انا كإنسان بيسوي هذا المشروع، بيسوي آلة حاسبة اليو اي حقه، اجي اكلم شخص ثاني اقول له يسوي لي اللوجيك بالله عليك، واقول له في انترفيس، تمام، في انترفيس يكون اسمه كذا كذا، مثلا انترفيس اكس، ويكون فيه له فانكشن، يكون فيه له فانكشنين، وانا راح استعمل الفانكشن مثلا حق تراي ايفالويت، والله ما ادري النطق صح او غلط، لكن راح استعمل هذا الفانكشن وراح ابني عليه اليو اي حقي، وراح ابني عليه المشروع، وراح يكون مشروع شغال 100%. الشخص الثاني يقول لي اوكي تمام، ايش راح ياخذ الانترفيس هذا، راح ياخذ الانترفيس هذا ويروح يكتبه هو عنده، ويبدأ يكتب المكتبة، المكتبة حق اللوجيك، مكتبة حق لوجيك الآلة الحاسبة عنده. بعدين يكتب مثلا كلاس الكالكوليتر، مثلا كلاس كالكوليتر، ويكتب داخل الكلاس هذا الفانكشن، البادي حق البادي كود حق هذا الفانكشن، والبادي كود حق الفانكشن هذا. انا كيو اي انا ما اعرف هو ايش كتب اصلا، انا بس قلت له اكتب لي هذا واكتب لي هذا، تمام. هو كتب الكود حق هذا وهذا. حلو، فخلاص بعدين يقول لي خلاص تمام انا سويته، ويعطيني ملف بصيغه DLL، تمام، واللي هو دايناميك لينك لايبرري، والله ما ادري DLL. فالمهم بعدين انا اجي اخذ هذا DLL واقول له واحطه في المشروع عندي، وخلاص اقدر استعمل هذا الفانكشن وهذا الفانكشن بكل سهوله، وانا ما اعرف اصلا ايش مكتوب. فهو أنا هنا نفس الفكرة، أنا إيش سويت في مشروع اليو آي اللي عندي في الآلة الحاسبة، وكتبت انترفيس، الانترفيس على أساسه هذا هو الاتفاق بيننا وبين الشخص الثاني، وكتب اللوجيك، هذا هو الانترفيس، ومن نوع الانترفيس هذا. وطبعا هذا يعتبر اب كاستنج، هنا سوى اللايبرري عبارة عن هذا هو اللايبرري عبارة عن كلاس،
المكتبة. تمام. المكتبة فيها انترفيس، يعني احتمال انه في هذا المكتبة في 10 فانكشنز. تمام. مو مهم، اهم شيء انا قلت له ابغى انترفيس وفيها 2 فانكشن اللي وريتكم هنا، الفانكشن اللي هو evaluate وتراي evaluate، الفانكشن اللي انا احتاجه، وهذا المكتب اللي هو سوى. طيب خلينا دحين نروح هنا. تمام. خلينا نروح لمشروع الشخص الاخر. اوكي، الشخص اللي سوى اللوجيك حق الآلة الحاسبة. هذا هو الكود اللي كتبه. اول شيء خلينا نروح عند الانترفيس اللي سوينا، اللي اتفقنا عليه انا هو. هذا هو الانترفيس، انترفيس بسيط جدا. مثلا ارسلت له بشكل من الاشكال، انا ارسلت له هذا الشيء مثلا، طبعا هذا مو مهم، شيء ما له اي فائده. هذا هو حرفيا، هذا هو الكود اللي اتفقنا عليه. قلت له سوي لي فانكشن هذا وسوي لي هذا الفانكشن. تمام. قال لي ابشر. كتب هذا عنده، كتب الانترفيس هذا عنده، وراح بدأ يكتب الكود الثاني، المكتبة يعني، الأكواد حق المكتبة. سوى هذا الكلاس، وسوى الانترفيس على الكلاس على أساس إنه إيش، أقدر أستعمل الانترفيس أنا بكل سهولة. فيها الأكواد زي ما انتم شايفين، هذا هو الأكواد. أنا ما أعرف هنا إيش مكتوب المفروض، هو الشخص هذا هو اللي كتبه، أنا ما أقدر أشوف هذه الأكواد أصلا. تمام. فخلاص هو كتب اللي يبغاه زي ما انتم شايفين. الشخص الثاني هذا كود الشخص الثاني. تمام. كتب اللي يبغاه وخلاص. فتقريبا المفهوم هذا ان شاء الله انه فهمته. والله ما ادري، انا شرحي تعبان شوي، لكن ان شاء الله انه مفهوم يعني. طيب نيجي لاخر شيء، ابغى اشرح المشروع حق اللايبرري، الكالكوليتر لوجيك نفسه بشرحه. وخلينا نروح من وجهة نظر الشخص اللي حيسوي اللوجيك هذا. طيب اوكي، في انسان قال لي اعطاني هذا الانترفيس، وقال لي على اساس هذا الانترفيس، خلينا نروح هناك، على اساس هذا الانترفيس سوي لي كالكوليتر لوجيك. وانا قلت له تمام، يلا خلينا نسوي. سويت اول شيء شو اسمه كلاس، وخليت الانترفيس بهذا الشكل على اساس انه ايش، يتطبق على الكلاس هذا. وكتبت الفانكشن هذول، وكتبت ايش البودي كود حقهم زي ما انتم شايفين. كتبت الكود. طبعا حاولت اني ايش اقسم على اساس ايش يكون مقروء اكثر. هنا في كلاس ثاني، واللي هو الصراحة المنطق اغلبه مكتوب هنا. طبعا هذا المشروع اللي انا قاعد اشرحه على اساس اذا مثلا في احد ياخذ اللايبرري هذا واللي هو الكالكوليتر لوجيك نفسه، يحطه يسوي مشروع آلة حاسبة وخلاص يقدر يستعمله. انا بس قاعد قاعد اشرحه على اساس ايش لو اذا استعملوا ايش عبارة عن ايش اصلا. سويت يو اي بسيط بالكونسل، خلينا نفتحه بس. اول شيء خلينا نسوي ران تيست. تمام. الآلة الحاسبة يقدر يحسب هذه الاشياء، يقدر يحسب عدد في اليسار وعدد في اليمين وبينهم عملية، يقدر يحسب هذا الشيء. طبعا اذا كتبت مثلا هذا الشيء، اذا كتبت مثلا عدد واحد وعملية واحدة، حيطلع لي انه ايش invalid، غلط هذا الشيء. ونعطي امثله، مثلا خليني ايش اجي افتح الكونسل هذا من جديد واختار رقم 1 واشغل الآلة الحاسبة. مثلا اكتب 1+4 شغال. مثلا اكتب فراغ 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 2 فراغ فراغ ناقص فراغ ناقص 5، يقدر يحسب يعني. يقدر يحسب كمان المود، مع انه في الآلة الحاسبة حق اليو اي ما هو موجود، لكن هنا موجود شغال. فهنا الفكرة انه ايش، مود مثلا 3 زي ما شايفين شغال. مثلا كمان اقدر اقول 5 فراغ فراغ بي او دبليو 4، واللي هو 5+4 شغال. في الآلة الحاسبة في اليو اي ما هو موجود. فهنا الفكرة ان في كود اكثر من المطلوب عادي، لكن الشخص خلاص هو ضامن انه ايش الكود اللي انا احتاجه موجود. هنا في اللي موجود وزيادة. في المود والباور، طبعا الساين 90، كوساين فراغ فراغ 1 كم يطلع ما اعرف. اللايبرري هذا يقدر يسوي الاشياء اللي وريتكم هو.
وختاما كذا خلاص شرحنا المشروعين، مشروع الآلة الحاسبة اليو اي فقط، ومشروع اللايبرري حق الكالكوليتر لوجيك. حتلاقوا روابط المشاريع على جيت هاب في الوصف. يمديكم تستعملون اللايبرري، تجربون اللايبرري، تحملونه وتجربونه في اليو اي اللي انتم سويتوه